شاء الله نهار 12 كاين عيد الحب. شنو الحب تقدم لها؟ حب العافيه. انا ما نكذبش عليكم، انا عندي الحب ديالي، ما هي الحب ديالي؟ الوالدة ديالي، من غير ميمتي ما كاين حتى حب لا والو. ما كان بغيتي شي واحد في هاد البلاد، في هاد الارض السعيده، من غير والديا وراسي نفسيا وخوتي. ملك بلاصة راه ملك ديالنا هذاك، الله ينصرو ويحفظو لنا، كنبغيو كاملين ورب العالمين. من غير هادشي اللي كاين راه ما كاينش الحب. كاين شي وحده تحبك وتقول كنحبك، كتحبك على فلوسك، كتبغيك على بسطامك، حيت دوز سنة 3 سنين وانا مدوز العذاب. الحب ديالها غير تحب عائلتها، تحب تتبغيك كان انت ماديا، ما كتبغيكش بان حب غير بسطامك. يقول لك اسيدي الا تسالات لك العاقل كتقلب وجهها، ما تعطيك حتى شي حاجه. الفلوس الا تسالات صافي ما تبقاش تشوف فيك. هادشي علاش كنقول لكم ما كاينش الحب، الحب الله وحب الوالدين. من غير هادشي راه ما كاينش يا خوتي. غير باش تقولوا راه 12 عيد الحب، راه ما كاين لا حب لا والو. دابا انا شفت وحده طلعت عندي في تيك توك، بقات كتهضر معايا في ال live، مشات دارت شي حوايج غير شرعيه، حملت ودارت كلشي. وهي شنو باغا؟ كتقول لك الحب، الحب راه ما كاينش، الحب الله وحب الوالدين، هادشي اللي كاين. الصلاة والسلام على رسول الله الكريم. انا ما كنحب حد، كنحب والديا والله عز وجل يحبني صافي. السلام عليكم.